من المرشد الأعلى لمنطق غلبة السلاح. هذا الكلام دولة الرئيس أنا موجود بهذه الحكومة وهذا الكلام مرفوض. معلش في احترام للناس. أنا جيت بإرادة الناس مش بإرادة حدا. ألا ينتسب هؤلاء المقاومون المناضلون كما وصفوا في معرض النفي والإنكار إلى الحزب نفسه الذي اكتشف منذ أسابيع وأعلن في أن في صفوفه 2 من العملاء لصالح مخابرات أجنبية وثالث ضائع نسب عمالته حتى الآن؟ جل من لا يخطئ، فكيف إذا كانت خطيئة؟ دولة الرئيس، يتساءل بعض الزملاء. لحظة المرة أنا بدي أقطع. تفضل. أنا عم نناقش بيان وزاري. نعم. مش عم بناقش هذا الموضوع. إذا بتريد هذه المرة الثانية عم بتمنى عليك. هذه يعني هالإثارات هذه مش المصلحة، بعدين هذه اللغة والله أنا بعرفك منيح على علمي. مش كلامك هذا مش كلامك. قبل مش كلامك هذا. مش كلامك هذا كلام الفتنة. إذا بتريد أبدا. إذا بتريد نحن إذا عاطين الأذن الصماء لمثل هذا الكلام الجمهور ما بيسمع. أنا بدي أقول للجمهور هلا اسمح لي يا هذا كلام الفتنة، وإذا كنا مش عم نرد عليه لأنه بدناش نسمح لعملاء المخابرات المعروفة أنها تحدث بهذا البلد فتنة. بيشبهك، مش بيشبه الفتنة، هذا بيشبهك لك. لك أنت عميل المخابرات معروف قديش سعرك. مش معقول هذا الكلام. أنت معروف قديش سعرك. مش معقول هذا الكلام الذي هي بالعمالة. معروف قديش. مشي بالعياط يا دولة الرئيس، مشي بالعياط. وإذا أبو عمار وسلاحه بهديك الوقت، وإذا الدبابات الردى العربية وقوتها بهديك الوقت ما خوفتنا، فأكيد ما حيرهبنا اليوم لا السيد ولا سلاحه ولا صواريخ ما يسمى بالمقاومة. عم بسمي دولة الرئيس. ما هنت حدا أنا معلش. عم بسمي دولة الرئيس. عم بيشتغل سياسة ما هنت حدا. عفوا عم بسمي. أنا بعتذر. بلا اسماء. لحظة ما تناولنا حدا. أنا بعتذر. لحظة أنا ما هنت حدا معلش مع احترامي لك. يا أبو هشام أنا ما هنت حدا. بلا اسماء. اللي بيشتغل سياسة بيتحمل مسؤولية. يا سيد ما هنتو. أنا بعتذر لأنه الحقيقة يعني ما سمعت شيء، يعني ما كنت بنتبه. اسمعوا كلامنا من عن هيدا المنبر، لأنه بنأكد لكم إذا ما سمعتوه اليوم من حقنا نسمعكم إياه بكرة بالشوارع والساحات. واضح لنا من وقت ما جينا على هاي الجلسة انه راح يستغل هذا المنبر لكل واحد اللي شو يعمل قاعدة. لا بدنا نتفق. هذا مش بالنظام دكتور الرئيس، هذا مش بالنظام. اذا في خروج هذا مش بالنظام الكلام، هذا منه بالنظام. مش انت بتقرر. هذا منه بالنظام. مش انت اللي بتقرر سامي. منه النظام. مش انت اللي بتقرر، الرئيس اللي بيقرر. لحظة يا شيخ سامي. نحن بدنا نتفق هاي الجلسة اذا بدنا نقعد نتناول بهاي الطريقة. انا بعرف انه مش هلا انا عم برد، انا عم بقدم لهم خدمه كبيره. انا رح اقول لك اياه هذا التالي ولنا كلياتنا اللي بده يحكي نحن مش سامعين. نحن موافقين دولة الرئيس. بدي بلش اولا بتهنئة المرأة اللبنانية انها لم تورط في هكذا تشكيلة. هيدي تشكيلة بهالنوع من الولادة ردتنا على الجاهلية السياسية، ومن هيك أنا بقول حلال وقتها. بيطلع من الحكومة وزراء مسؤولين يقولون لا مناطق مقفلة في وجه الدولة في لبنان وكل شيء مطلوب سينفذ. تنسمع من هم أعلى شأنا من الوزراء تيقولوا ما تتعذبوا وما تحاسبوا ولا تنطروا، حتى لو انتم يا 14 أدار حكومة ما فيكم تطلبوا هالشي من حالكم. وهذا يعني أن ما نسمعه من وزراء الحكومة من هو الواقع. 14 أدار عملت غالبية نيابية مرتين من العام 2005 حتى اليوم، لكنها لم تتولى السلطة يوما واحدا. هيدي أول حكومة بتاريخ لبنان الحديث بتمثل الغالبية. بدي أتمنى عليكم تتذكروا من اليوم وطالع أنه يجب أن تحكم الغالبية وتعارض الأقلية، ونحن لها ولو بقينا أقلية مدى الحياة. في أحد أخطاب 8 إذار وكان راجع عظم من عند الشقيقة إنه إذا ما تألفت الحكومة اعتبروا الاغتيالات بدها ترجع. قال بكل وقاحة. خلي يسمينا إياه دولة الرئيس، خلي يسمينا إياه.
اذا بتريد اذا بتريد بعدني عم اقول منو؟ ما بدي مين يحكي مقاطعة. مين؟ لا تفضل قلت لك لو هون كنت سميته ولو عم تتابع الاخبار كنت عرفته. المستبد له يوم مهما طال. بيان الوزارة هو بيختصر نفسه بكلمة واحدة، كلمة مبدئيا. نحن اليوم مبدئيا عم نناقش حكومة حاضرة أمامنا. عمليا يلي ألف هذه الحكومة وفرض علينا مش حاضر أمامنا اليوم وما فينا نناقشه. مبدئيا أيضا لازم يكون الجيش وحده مسؤول عن حماية الوطن والمواطنين. عمليا عنا ميليشيا، حزب مسلح فرض سيطرتها على الجيش وعلى الوطن وعلى المواطنين. لحظة نعم. حزب الله، بس إذا فيني كمل ما سميت حزب الله، ما سميت حزب الله. إيه بس أنا عم أقول لك إذا كنت بتوصل حزب الله حزب مقاومة بالنسبة لك فخامة الرئيس. لا دولة الرئيس. أنا ما بعتبره مقاومة صراحة. ما تعتبروش أنت مقاومة. وأفضل دولة الرئيس بعد بلبنان أو بسوريا بيشتغل ليل نهار لإفشال المحكمة الدولية، لأنه هيدي المحكمة الدولية ماشي على المسار الصحيح والمضبوط ورح توصلنا وتدلنا على مين اقتال كل الشهداء من كمال جنبلاط وصولا إلى رفيق الحريري مرورا ببشير جميل وكل بقية الشهداء. فبالبيان في كتير وعود وجمل إنشائية حلوة، ولكن فعليا هيدي الحكومة مع هيك بيان رح يحطوا لبنان بمواجهة كل الدول الصديقة. وكانت الجلسة الصباحية